سالو لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبدا نشرح في لا ديسيزيون فينانسيير، شوا دو فينانسمون. غادي نشرحوا شنو كاع داكشي اللي خاصنا بحال شوا دانفيستيسمون كيما درت لكم. نشرح شنو خاصكم تعرفوا. ابري ندوزو لي زيكزارسيس و لي زيكزامان. نبداو على بركه الله. كما كتشوفوا قدامكم هذا اكزام 2016-2017 سيسيون نورمال. نشوفوا اول كيسيون اللي كتكون شوا دو فينانسمون ونمشيو نخدموا عليها، نشرحوا بعدا شنو خاصنا نعرفوا فيها. ابري عاد نمشيو نخدموا ليكزام. هنايا في لا كيسيون قالوا لينا établir les tableaux de remboursement des emprunts. Établir les tableaux de remboursement des emprunts هي أول question كتكون عندي في le choix de financement. Après كتجي pour quel mode de financement optera la société pour l'investissement des marchés, méthode de décaissement effective. إلا بقيتو عاقلين في l'introduction اللي حطيت في أول فيديو ديال finance d'entreprise راه وريتكم لي زيتاب de choix de financement. وقلت لكم première étape هي كنديرو tableau de remboursement des emprunts. deuxième étape كيكون عندنا واحد لانديكاتور اللي كنختاروا منه واش هذاك كنختاروا هذاك لو شوا دو فينانسمون اللي غيكون لو ميور شوا دو فينانسمون عن طريق الديكيسمون افيكتيف. هادشي كامل غادي نشرحوا لكم ان شاء الله كيفاش نحدوا طابلو دو رومبورسمون وكيفاش نديروا ديكيسمون افيكتيف. نبداو بعدا طابلو دو رومبورسمون دي امبرانت. شنو خاصنا نعرفوا على طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت؟ اول حاجه خاصنا نعرفوا شحال من مود دو رومبورسمون عندي. المود دو رومبورسمون اللي كاين انفين، كاين امورتيسمون كونستانت، كاين انويتي كونستانت. هاد لي 3 اللي تقدروا تلقاو في الامتحان. هادي انفين ما كتكونش بزاف في الامتحان، اغلبيه الامتحان ما كاينينش فيه، ولكن انا غنديرها معكم ما تعرفوا تقد تحط لكم حتى هي في ليكزام. نبداو. كاين انفين، انا كل حاجه غادي نديرها وندير لكم لا ديفينيسيون ديالها. اول حاجه خاصكم تعرفوا بعدا هاد 4 ديال القواعد حيت هما اللي غنخدموا بهم هاد الطابلو ديال لومبرانت. لانتيغي كيفاش كنحسبوا واحد لانتيغي ديال واحد لومبرانت، كنشدو هذاك الكابيتال اللي عندي وكنضربو في لو طو دانتيغي. هادشي راه فايتين قارينو في الماتفين. لانتيغي باش نحسبوا لانتيغي ديال واحد الكابيتال كناخذوا الكابيتال وكنضربو في لو طو دانتيغي. باش نحسبوا لانويتي كنديروا هي لانتيغي بلس لامورتيسمون. باش نحسبوا لامورتيسمون كناخذوا الكابيتال ريستوندو، داك الكابيتال اللي عندي، وكنقسموا على لا دوري دونبرانت. ديفيري تقولوا لي شنو هو ديفيري، واللي غتبقاو تسمعوه بزاف باش تخدموا هاد لا كيسيون. غتلقاو زعما في لي زانفورماسيون ديال ليكزارسيس. ديفيري كيعني انني ما غاديش مثلا كيقول لك ديفيري دانتيغي مده ديالو 2 ans. شنو كتعني لي هاد الجمله؟ يعني انني ما غاديش نخلص لانتيغي لمده ديال 2 ans. اولا كيقول لك مثلا ديفيري دامورتيسمون، يعني انا ما غاديش نغومبورسي هذوك ما غتكونش عندي لامورتيسمون لمده عامين، ولا مثلا ديفيري ديال 3 ans لمده 3 سنين. اولا كيقول لك ديفيري توتال، هذا كيعني انني ما غاديش نخلص لانتيغي وما نخلصش لامورتيسمون لمده ديك عامين او 3 سنين على حسب لي زانفورماسيون اللي عندنا. دونك عقلوا معايا على هاد 4 ديال القواعد. لانتيغي قلنا هو الكابيتال ريستوندو فوا لو طو دانتيغي. لانويتي هي لانتيغي بلس لامورتيسمون. لامورتيسمون كابيتال ريستوندو سور لا دوري دونبرانت. وملي تسمعوا ديفيري غتعرفوا راسكم بلي هذاك العام ما غاديش تخلصوا فيه لانتيغي، ما يكونش فيه لانتيغي وما يكونش فيه لامورتيسمون. نمشيو نبداو باول مود دو رومبورسمون اللي هو ان فين. شنو كتعني لو مود d'amortissement ان فين؟ Vous ne payez que les intérêts et remboursez l'intégralité du principal à la fin de la période d'emprunt. infine هاد المود d'amortissement infine يعني مثلا هو عطيتكم اكزامبل. عندي واحد لومبرانت بانكير ديال 200 درهم. انا مشيت لا بانك خديت امبرانت، خديت واحد الكريدي ديال 200 درهم. لو طو دانتيغي روتوني اللي غنبدا الطو ديال لانتيغي هو 10% sur واحد لا دوري دو 5 ans. يعني انا لومبرانت ديالي غادي نبقى نخلصو على 5 سنين، و المبلغ
اللي ديال لومبرانت هو 200 لو طو دانتيري 10%. وهذا رومبورسي باغ امورتيسمون ان فين، وغادي نردو بلامورتيسمون ان فين. غادي نرد ديك لومبرانت لا بنك. يعني دابا ملي والديكم ولا نتوما كتكلفوا واحد القرض من البنكه، راه ضروري كترجعوا لهم داك الفلوس اللي تسلفتوا. وباش كترجعوا لهم داك الفلوس على حساب واحد لي مود، سواء بالمود دامورتيسمون انفين، سواء بالمود دامورتيسمون كونستانت، سواء بالمود دامورتيسمون سواء بالمود المود دامورتيسمون ديال ديال لانويتي كونستانت. دونك هنايا في لامورتيسمون انفين كتعني انني غناخذ هذاك لومبرانت وما غنردو حتى اخر عام عندي عاد نرد ليهم لامورتيسمون. قالوك فو نو بايي كو لي زانتيري، كنبداو نخلصوها هما في الطابلو راه يبين لكم كنخلصوا غير لي زانتيري وفو نو بايي كو لي زانتيري. وكتغومبورسيو لانتيغراليتي يعني التوتاليتي ديال داك لومبرانت، كتغومبورسيو حتى لا فين لا بيريود دومبرانت. حنا لا فين لا بيريود دومبرانت عندنا في هاد ليكزامبل هي 5 ans عندي. دونك حتى العام الاخر عاد غومبورسي داك لومبرانت، عاد نرجع لا بنك ديك 200 درهم ديالها كامله. هذا هي المود دامورتيسمون انفين. كتعني انك في شاك بيريود كتخلص لي زانتيري بحال هاد ليكزامبل هذا، كتخلصوا لي زانتيري في العام الاول والثاني والثالث والرابع والخامس، ولكن ما كتغومبورسي هذاك لومبرانت ديالك، ما كترجع داك الفلوس ديالك حتى لاخر عام. هذا هو المود دامورتيسمون انفين. دابا ملي شرحت لكم شنو كيعني المود دامورتيسمون انفين، غادي نمشيو نشوفوا اكزامبل ونشوفوا لي كا اللي كاينين دو كا. نديرو اكزامبل ديال الكا الاول ونديرو اكزامبل ديال الكا الثاني. اكزامبل ديال الكا الاول هو هذا نيت عادي سامبل، قالك ان نومبر ما فيه لا ديفيري لا والو. Un emprunt bancaire de 200 dirhams, le taux d'intérêt retenu est 10% sur une durée de 5 ans, par remboursement, par amortissement infini. هنا ما قال لي لا ديفيري لا والو، يعني غنخدم عادي. ندير لي زاني ديالي. هنا كاين طابلو ديال رامبورسمون دي زامبرانت اللي طلبوا منا في لا كيسيون. كيكون بحال هكا كنديرو هنا لي زاني، هنا كنديرو كابيتال ريستوندو، هنا لي زانتيري، هنا لامورتيسمون وهنا لانويتي. لي زاني كنحطو الاعوام لي ديال لا دوري ديال لومبرانت، ها هما كتكون في لي انفورماسيون اون دوري دو 5 ans. دونك هنا غيكون عندي 5 سنين، العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. الكابيتال ريستوندو، كابيتال ريستوندو كنديرو هنايا لو كابيتال اللي عندي ديال لومبرانت، هو لومبرانت بانكير، هذا هو الكابيتال ريستوندو. في لي زانتيري، لي زانتيري كما قلت لكم كتكون القاعده ديالهم هما الكابيتال ريستوندو وكنضربو في لو طو دانتيري. ها هي كتبت لكم القاعده هنا. لامورتيسمون وهنا كنديرو لانويتي، ولانويتي كما قلت لكم هي لانتيري بلس لامورتيسمون، ولامورتيسمون هي الكابيتال ريستوندو sur la durée d'emprunt. نبداو حنا نخدمو هاد الطابلو ديال لومبرانت ونشرح لكم كيفاش غادي نخدموه. هنا كنديرو الكابيتال ريستوندو كما قلت لكم، غنحطو 200 ديال هذاك لومبرانت اللي عندي. لانتيغي ناخذ هاد 200 ونضربها في لو طو دانتيغي 10% تعطيني هي 20. حتى لهنا مزيان. هنا بالنسبه لامورتيسمون ما غندير والو، غنخليها خاويه. علاش؟ حيتاش في هاد لو مود ديال الرامبورسمون ديال لومبرانت عندي مود دو رامبورسمون ان فين، راه جايه غير مسميتها، يعني حتى لا فان ديال لا بيريود عاد كنغومبورسي عاد كنغومبورسي ديك لا توتاليتي ديال داك لومبرانت. يعني بوندون هاد العام الاول والثاني والثالث والرابع ما كيكون عندي كاع لامورتيسمون، ما كتكونش عندي لامورتيسمون حتى العام الاخر عاد كنغومبورسي ديك لا توتاليتي اللي انايا سلفت. كنظن واضح. هانتوما لاحظوا معايا هنايا في العام الاول قلت لكم ما غاديش نخلصوا لامورتيسمون حيت عندنا لو مود با امورتيسمون انفين حتى الاخر عاد تكون عندي لامورتيسمون. دونك يسوفي انني كنبيي غير لي زانتيري، ها هي في لا ديفينيسيون فو نو بيي كو لي زانتيري، يعني 200 نضربها في 10% تعطيني 20. نمشي نحسب لانويتي. لانويتي هي لانتيري بلس لامورتيسمون، يعني 200 زائد 0 هي 200. عاوتاني غنبقى نحسب، نحط هنا الكابيتال ريستوندو ديال العام الثاني، نحسب لانتيغي 200 في 10
هي 20%. باردون هنايا 200 فوا 10% هي 20، ونكملو عاوتاني 20 زائد 0 هي 20. عاوتاني يبقى نفس الكابيتال ريستوندو حيتاش ما هنايا ما عندي حتى امورتيسمون. كون كان عندي مثلا هنايا كنت مخلصه لامورتيسمون راه غندير 200 ناقص الامورتيسمون نحط الكابيتال ريستوندو. ولكن بما انني عندي المود ديال رومبورسمون باغ امورتيسمون انفين ما كنخلص لامورتيسمون حتى الاخر، دونك هنايا تيبقى عندي نفس الكابيتال ريستوندو. ايوا صافي غادي نجي حتى العام الاخر عاوتاني غادي ندير 200 فوا 10% تعطيني هي 20. بالنسبه لامورتيسمون غنعاود نحط نفس هذا الكابيتال ريستوندو غنحطو هنايا حيتاش صافي، حيتاش راه قالك فهاد المود ديال رومبورسمون باغ امورتيسمون انفين حتى الاخر عاد كتخلص هذاك لومبرانت ديالك، يعني حتى الاخر عاد كترد لابونك داكشي اللي تسلفتي. انا تسلفت 200 غنرد لابونك 200، وبغيت كاع نحسبها راه غندير 200 على واحد راه تعطيني نيت هي 200، ما عندي زعما ما نحسب في هذه. ولانويتي كما قلت لكم هي لانتيغي بلس لامورتيسمون، يعني 200 زائد 20 هي 220. وبحال هكا غادي نكون خدمت الكا الاول ديال نمشيو للكا الثاني ديال رومبورسمون انفين افيك ديفيري دانتيغي. هذا هو الكا الثاني اللي يقدر يتحط في المود دو رومبورسمون انفين. كيفاش غادي نخدمو طابلو ديال لومبرانت؟ وانا عندي واحد ديفيري، انا نوريكم الطريقه اللي تخدموا بها هاد ديفيري كيفاش باش ما تقدروش تغلطوا فيه. عندي انايا ديفيري دو 3 ans. كيكون شنو كيعني لي ديفيري؟ يعني انني ما غنخلصش غير من هاد السميه ديال ديفيري دانتيغي، كتعني ليا خاصني نفهم منها انني ما غنخلصش لانتيغي المده ديال 3 سنين، يعني ما يكونوش عندي لانتيغي في هذيك بوندون ديك لا دوري ديال 5 ans ديال لومبرانت 3 سنين الاولى ديالي ما تكونش فيها ما نخلصش فيها لانتيغي. دونك الطابلو كيبقى كما هو ما كيتبدلش. كنديرو هنا لي زاني، هنا كابيتال ريستوندو، هنا لانتيغي، هنا لا باردون هنايا لا لي زاني، هنا كابيتال ريستوندو، لي زانتيغي، لامورتيسمون، لانويتي، حتى شي حاجه ما كتبدل عندنا. لي زاني حتى هما ما كيتبدلوش. عندي لا دوري دو 5 ans، دونك ندير العام الاول، الثاني، الثالث، الرابع، العام الخامس حتى هو. ها هو قالوا لي الكابيتال ريستوندو في هذا ليكزامبل هذا شحال؟ قالوا لي هو 100. غادي نحط هنايا 100. جاو عاوتاني قالوا لي راه عندك لامورتيسمون انفين، يعني لامورتيسمون دابا بحال هكا كنقول لكم كيفاش تقراو ليكزامبل ديالكم كيفاش تصايبوا الطابلو ديال لومبرانت. عندي هنايا انفين، دونك غادي ندير شريطه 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 حتى العام الاخر عاد غادي يكون عندي لامورتيسمون ديالي حتى العام الاخر عاد نغومبورسي داك لومبرانت ديالي. يعني هنايا غنعرف راسي ما نحط حتى شي حاجه حيت عندي غومبورسمون انفين. غنمشي ندير واحد علامه استفهام، هذه هي اللي تكون عندي خاصني نقلب عليها. غنمشي لي زانتيغي. لي زانتيغي قالوا لي ديفيري دانتيغي دو 3 ans. بون يعني هنايا قالوا لي ما نخلصش لانتيغي مده 3 سنين. ها العام الاول، الثاني، الثالث ما يكونش فيه لي زانتيغي. غادي نمشي دابا نخدم نعمر الطابلو ديالي. صافي ترجمت دوك لي زانفورماسيون الطابلو. قالوا لي امورتيسمون انفين درت كوا هنايا ما غادي ندير فيها والو. لانتيغي مده 3 سنين ما نخلصوش. مزيان نمشي نشوف دابا كابيتال ريستوندو نشوف شحال يكون عندي. بالنسبه للعام الاول عندي واحد لومبرانت ديال 100، يعني غادي يبقى عندي 100. في لانتيغي قال لي ما غاديش نرد لانتيغي، ما نخلصش بيان سور، ما غاديش نغومبورسي ليهم شي حاجه من هذيك 100 درهم حيت عندي غومبورسمون بالانفين، يعني حتى الاخر عاد نغومبورسي. نمشي للعام الثاني. العام الثاني هنا فين كاينه الخدمه. في العام الثاني شنو قالوا لينا؟ العام الثاني خاصني نعرف شنو هو الكابيتال ريستوندو. كاين اللي غادي يقول لي غيبقى هو 100،
انا نقول ليه لا، ما غيبقاش هو 100. علاش؟ حيتاش هنايا انت في لانتيغي اولا انت في هاد لانتيغي هذا ما خلصتيش، ولكن ماشي لا بنك غادي تساهل معاك وغتقول لك مزيان ما خلصتيش صافي راه غادي نتساهل معاك. حتى شي حاجه ما كتكون فابور من عند لا بنك. دونك انت ما خلصتيش هاد العام هاد لانتيغي، راه غادي تخاصك تزيدي على العام الثاني وتخلصيه في العام الثاني. ما خلصتيش في العام الثاني عاوتاني تزيديه في العام الثاني وخلصيه ليه في العام الثالث. واش فهمتوا؟ دونك راه واخا انا ما خلصتيش كتزيدوا في الكابيتال ريستوندو، حيت ما خلصتيش هنايا كتضطر انك تزيدو في العام كيبقى يتكومولا ليك. واخا ما خلصتيش راه كيبقى يتكومولا. دونك هنايا تيولي الكابيتال ريستوندو الاول كتزيد عليه لي زانتيغي وكتنقص منه لامورتيسمون الا كانت عندك. دونك الكابيتال ريستوندو اللي عندي انايا اللي كان عندي هو 100، ودوك لي زانتيغي اللي ما خلصتش كون خلصت مثلا لي زانتيغي شحال نديرو؟ مثلا انني خلصت لانتيغي شحال غيكون عندي؟ هو 100 فوا 10% اللي هي ايغال 10. دابا هنايا انا افترضت انني بحال اللي خلصت لانتيغي باش نعرف شحال خاصني نزيد في العام الثاني. دونك انايا عندي كابيتال ريستوندو الاولاني هو 100 وغادي نزيد عليه دوك لي زانتيغي اللي ما خلصتش العام اللي فات. ها هما لي زانتيغي اللي ما خلصتش العام اللي فات هي 100 فوا 10% هي 10. ونقص منها لامورتيسمون اصلا ما عنديش، دونك ناقص زيرو. لامورتيسمون ما نخلص اصلا في العام اللي فات، دونك ناقص زيرو. ولا الا بغيت ايغال بغيت نعمل باش يكون عندي الحساب ساهل ندير 100 فوا 1 بلس 10% ايغال 110. دابا انا شنو حسبت هنايا؟ حسبت الكابيتال ريستوندو ديال العام الثاني شحال فيه، شحال عندي. تقولوا لي علاش ما بقاش هو 100؟ راه كما قلت لكم علاش ما بقاش هو 100 نيت، حيتاش انايا هاد العام هذا في العام الاول ما خلصتش لانتيغي، كان عندي واحد ديفيري دانتيغي ما خلصتوش. لا بونك قلت لهم راه ما نخلصش لكم العام لي زانتيغي لمده واحد 3 سنين، وراه هي راه ما غاديش تسهل معاك انك ما تعطيهاش لي زانتيغي ديالها، ضروري خاصك تخلص لها لي زانتيغي. دونك هادوك لي زانتيغي كيبداو يتكومولاو ليك من عام لعام. هذاك لومبرانت اللي كان عندك 100 كتزيد عليه داك لانتيغي اللي ما خلصتيش في العام الاول وكتنقص منه لامورتيسمون. دونك هنايا كما قلت لكم ها هي القاعده، كابيتال ريستوندو ديال العام الاول هتزيد عليه لانتيغي اللي انت اصلا ما خلصتيش. هنا هذا هو المبلغ اللي ما خلصتيش، انا ندير لكم بين قوسين نورمالمون راه ما خاصنا نحطوا والو هنايا. هادي عندي ما نخلصش لانتيغي، انا بغيت نبين لكم شنو هو المبلغ اللي غادي نزيدو على داك شنو هو المبلغ ديال لانتيغي اللي نزيدو على الكابيتال ريستوندو. هذا راه ما تيداش غير بور نجوستيفي لكم مين جبت هاد 100 فوا 10% راه هي ديال لانتيغي اللي انا ما خلصتش. دونك الكابيتال ريستوندو ديال العام الثاني هو هذاك لومبرانت اللي كان عندي نزيد عليه لانتيغي اللي ما خلصتش العام الاول ونقص منه لامورتيسمون اللي ما كايناش هي زيرو، تعطيني هي 110. حتى هنا مفهوم. لانويتي بما انني ما خلصتش لانتيغي ولامورتيسمون ما عنديش غتكون حتى خاويه 0. نمشيو العام الثالث حتى هو نفس الشيء. انني في هذا العام الثاني ما خلصتش لانتيغي. دونك شحال يكون عندي الكابيتال ريستوندو؟ هيكون هو هذاك الكابيتال اللي كان عندي 110 وغادي نزيد عليه لانتيغي اللي ما خلصتش. هنايا راه كما قلت لكم لي زانتيغي الا ما خلصتهمش راه كيتكومولاو كنزيدهم على الكابيتال ريستوندو. انا هنايا راه كان عليا نخلص واحد لانتيغي اللي هو 110 فوا 10%. هادشي اللي كان عليا نخلص، ولكن انا ما خلصتهاش. دونك هاد 110 في 10% خاصني نزيدها في هاد الكابيتال ريستوندو باش تعطيني كابيتال ريستوندو ثالث ديال العام الثالث، غتعطيني هي 121. ونكملوا هنايا حتى في هذا العام هذا قلت لكم كاين واحد ديفيري ديال 3 سنين، يعني حتى في العام الثالث
ما غاديش نخلص لانتيغ وما نخلص لامورتيسمون. دونك هنا زيرو. نمشيو نكملو العام الرابع. العام الرابع شنو هو الكابيتال ريستوندو ديال العام الرابع؟ نفس الشيء غادي نديرو، غادي نجاوب نسول راسي واش انايا خلصت لانتيغي. الا كنت خلصتو راه ما غنزيدوش، ولكن انايا هنايا ما خلصتوش، دونك خاصني نزيدو. غندير 121 ونزيد عليها 121 في 10%. كيما قلت لكم هاد 121 في 10% راه هي ديال هاد لانتيغي هذا اللي نورمالمون كان عليا نخلصو، ولكن انايا ما خلصتوش. هذا انايا ما خلصتوش، دونك خاصني نزيدو في العام الرابع، نزيدو على الكابيتال ويولي هو الكابيتال ريستوندو ديال العام الرابع. وداكشي اللي درت دابا، درت 121 زدت عليها 121 في 10%. وباش نعملو راه نديرو 121 فوا 1 هي 133. فهاد العام الرابع ما عنديش واحد ديفيري، قالوا لي الديفيري كاين غير بمده ديال 3 سنين، يعني ديال العام الاول والثاني والثالث. العام الرابع ما عنديش ديفيري، دونك غنخلص لانتيغي عادي، ما عندي حتى شي مشكل. دونك هنايا في العام الرابع غنخلص لانتيغي، يعني غندير 100 غادي ندير 133 وغنضربها في 10%، نضربها في 10% ايكال 13. ما عندي حتى شي مشكل، حيت هنايا في العام الرابع خلصت لي زانتيغي. ما قالوا لي لا عندك لا ديفيري لا والو. الديفيري كان المده ديال 3 سنين، يعني العام الرابع غنخلص لانتيغي ديالو، غنخلص لانتيغي هاني خلصو. لامورتيسمون كما قلت لكم حتى العام الاخر ديال لومبرانت عاد تكون، حيت هنا عندي ان فين ولانويتي تكون عندي 13 زائد 0 هي 13. نمشيو للعام الخامس. العام الخامس شنو غادي ندير؟ الكابيتال ريستوندو ديال العام الخامس كيفاش غنحسبو؟ هنقول مع راسي الكابيتال ريستوندو، غنسول راسي واش انا خلصت لي زانتيغي. كنت خلصتهم راه ما عندي ما نزيد، ما غاديش ندير 133 زائد 13، ما غاديش نديرها. ولكن الا خلصتهم راه صافي ما عندي ما ندير، ما غاديش ندير 133 زائد 13. مي كون ما خلصتهمش مثلا وكان عندي واحد ديفيري بحال هاد ليكا هاد ديال 3 سنين، كون كان عندي ديفيري ندير 133 زائد 13. انا ما عنديش واحد ديفيري، ما كانش عندي الديفيري، انا خلصت لي زانتيغي. دونك ما سي با لا بين انني نكوموليو، ما يمكنش انني نزيد ندير 133 زائد 133 فوا 10%. لا ما غاديش نديرها. علاش؟ حيتاش ديجا انا هاد 133 فوا 10% ديجا راني خلصت لي زانتيغي هنايا، خلصتهم، يعني ما بقاش لا بنك ما كتسالني ما كنسالى انايا، صافي خلصت ليها لانتيغي. ما يمكنش انني نجمعهم ندير 133 زائد 13 ويولي هو الكابيتال ريستوندو ديال العام الخامس. دونك الكابيتال ريستوندو ديال العام الخامس كيبقى هو 133، حيت صافي خلصت لانتيغي ولامورتيسمون ما عنديش. دونك ما عندي ما نقص هنايا، لامورتيسمون ما كايناش زيرو ولانتيغي خلصو. دونك يبقى الكابيتال ريستوندو هو 133. وكذلك في العام الخامس خلصت لانتيغي، ما كان عندي لا ديفيري لا والو، درت 133 فوا 10% عطاتني هي 13. نمشيو عاوتاني هنايا صافي نحيدو هاد علامه الاستفهام، لقينا لامورتيسمون ديالنا هي هاد 133 كامله، خاصني نردها لا بنك ديالي. داكشي اللي تسلفت غادي نردو ليهم. هنايا مثلا غتقولوا لي علاش ما بقاتش هي 100، حنا راه تسلفنا غير 100، علاش ما بقاتش غير 100 وهي اللي نغومبورسيو لا بنك لا نردو لا بنك؟ ما تنساوش نتوما هنايا علاش ما بقاش عندكم 100، حيتاش ما خلصتوش لي زانتيغي هنايا بوندون هاد 3 ans. دونك بقاو غاديين وكيتجمعوا عليكم دوك لي زانتيغي. دونك ملي هما كيتجمعوا دوك لي زانتيغي الكابيتال ريستوندو ديالكم كيطلع ولا من 100 ولا 110، من 110 ولا 121، من 121 ولا 133. عاد من بعد وليتو كتخلصوا لي زانتيغي، عاد ما بقاش كيتجمع عليكم هذاك الكابيتال، عاد ما بقاش كيتزاد الكابيتال، صافي وليتو كتخلصوا لي زانتيغي. دونك الكابيتال اللي خاصكم ترجعوا لا بنك هو داك لومبرانت اللي كان عندكم هو 100،
زائد دوك لي زانتيغي اللي ما كنتوش كتخلصوا لمده 3 سنين اللي هي 133. ها هي 133 وغادي ندير لاميتي هي 133 زائد 13 هي 146. هادو هما لي دو كا اللي بوسيبل انهم يتحطوا في الرامبورسمون بالمود انفين. وهنايا راه كيتسولوا حتى في parmi لي كيسيون ديال الماستر كيقولوا واش شنو هما لي مود دو رامبورسمون. كتقولوا ليهم كاينين عندي 3 مود دو رامبورسمون: رامبورسمون انفين، امورتيسمون كونستانت و انويتي كونستانت. هادو هما لي مود دو رامبورسمون. صافي درت لكم ليكزامبل الكا الاولاني. هذا بروميير كا اللي فيه رامبورسمون بانفين، ما كاين لا ديفيري ديال ما كاينش كاع ديفيري دانتيغي. وهنايا الكا الثاني فيه ديفيري. هذا الدوزيام كا ديال ديفيري دانتيغي. الوقيته اللي يكون عندك ديفيري دانتيغي كيفاش تخدم به وكيفاش تحسبه وكيفاش دير طابلو ديال لامبرانت. انا وريتكم هنايا وغادي نعاود نقولها حيتاش هذه مهمه بزاف. ملي كيكون عندي ديفيري دانتيغي راه كيعني ليا انني ما غاديش نخلص داك لانتيغي، ولا ما خلصش لانتيغي راه ما كاينيش راه لا بنك مساهله معايا، راه متساهله معايا صافي غتقول لي الله يسامح. لا، راه في هذاك الكابيتال داك لومبرانت اللي هو ديال 100 درهم راه خاصك تزيد عليه دوك لي تبقى تزيد عليه دوك لي زانتيغي اللي ما خلصتيش ليها المده ديال 3 سنين. دونك العام الاول راه كان عندك 100 هو اللي تسلفتي من لا بنك، وهذيك 100 غتزيد عليها داك لانتيغي اللي ما خلصتيش في داك العام وتعطيك هو الكابيتال جديد ديال العام الثاني. دونك كتبقى غادي وكتكومولي دوك لي زانتيغي ديالك اللي ما خلصتيش. نعاود نقولها حتى اللي ما فهمش في الاول. هاد 100 فوا 10% هي ديال لي زانتيغي اللي ما خلصتيش في هاد العام الاول، وهاد 1 زائد 10% هي ديال لي زانت. وهاد 110 فوا 10% هي 110 في 10% هي ديال لي زانتيغي اللي ما خلصتيش في العام الثاني. دونك خاصك تزيدها على هاد 110 اللي عندك في الكابيتال ريستوندو ديال العام الثاني باش تعطيك الكابيتال ريستوندو ديال العام الثالث. كتبقى غادي وكتجمع دوك لي زانتيغي. من بعد في العام الثالث كما قلنا غندير 110 بلس 110 في 10% باش تعطيك الكابيتال ريستوندو ديال العام الثالث. والعام الرابع حتى هو كذلك غنديروا هاد الكابيتال ريستوندو 121. ها هي 121 ونزيدوا عليها دوك لي زانتيغي اللي ما خلصتش في العام الثالث. ها هما 121 في 10% غتعطيني 133. وبالنسبه للعام الاخراني ما عندي ما نزيد. انا قلت لكم كنسول راسي دو كيسيون: واش لانتيغي خلصتو هنايا بالنسبه للعام الرابع انني خلصت لانتيغي، دونك ما عندي ما نزيد، ما عندي ما نكومولي، صافي انا ديجا خلصتو، ما عندي ما علاش نزيدو في الكابيتال ديالي. الا خلصتو ما كنزيدوش. داكشي علاش بقات ليا 133 هي اللي بقات ليا في الكابيتال ريستوندو ديال العام الخامس. وصافي حتى هي هنايا ما عنديش ديفيري، دونك غادي نخلصو هي 13. لامورتيسمون ديالي غادي نغومبورسي هاد 133 كامل غادي نغومبورسيها. وبحال هكا غادي نكون ساليت معكم الاول مود دو رومبورسمون اللي هي انفين. نتمنى تكونوا فهمتوا. وفيديو الجاي ان شاء الله نشرح لكم المود دو رومبورسمون ديال بارامورتيسمون كونستانت بكاع لي كا ديالو بالديفيري دانتيغي والديفيري توتال والديفيري دامورتيسمون ان شاء الله باش تعرفوا كل هكا كيفاش تخدموا عليه. على بروشين فيديو ان شاء الله.